ونضل بنقول اي متى تجي الشمس بألمانيا؟ والله ملينا من المطر والشتوية والبرد، لحتى تجي درجة الحرارة من 10 لل35 40 فهرنهايت. لا وبتدخل على البيت ما بتعرف حالك شو بدك تعمل، بتضل بتحوص. بتطلع من البيت مثل كأنه الحية المشوبة طالعة من وكرة، مثل السحلية. بتتفرج على الخلق هيك، لك العالم دايبة. لك من شوي شفت واحد دايب مضالل انفه بس لأنه انفه كبير على الأرض. شو هذا؟ وببلاد العالم كلها بتجي الشمس عادية، إلا بألمانيا ما شاء الله، يعني بتجي الشمس أولادها أولاد عمها جيرانها، وبيقولوا لك هون الشمس قريبة. يا شو قريبة؟ ما شاء الله مثل شمس تريتابيز، بعيدة عن البيت شبر ونص. يعني إذا بتصير درجة الحرارة هون 45، لا أنا بعتقد السيارات بتدوب، العالم بتدوب، لأنه هون إذا درجة الحرارة 30 مثل كأنه عنا بالبلد 40. شو هذا ما شاء الله؟ عم فكر شوي، لا وما عندهم مكيفات هون لأنه الشمس بتجي يومين ونص هون، عرفت شو؟ عم فكر شوي تاني اخذ مخدة وحرام وروح على الالدي عند البرادات، اتسطح هونيك، نام هونيك برودة خيا، صبوا قهوة مرة، سوريا حرة.